بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن الإثبات. موضوع جدا سهل. عندنا مثال، في عندك layer HTML and CSS and JavaScript. الفكرة كالآتي: حكيت لك ال HTML بده يكون لونه أحمر، ال CSS بده يكون لونه أخضر، JavaScript بده يكون لونه أزرق. أنا متأكد إن أنت عندك حل للمشكلة هاي. إيش هي أصلا المشكلة؟ المشكلة إن أصلا عندي باراجراف، بدي أعطي بعض الكلمات داخل هاي الباراجراف ستايل معين. حتقولي بسيطة. أول إشي بنادي على الباراجراف، أحكي له رياض، بعدين بعمل ديف كلاس، بعطي الكلاس HTML، بحكي له هو كلمة HTML، بعدين الآن بعدين كمان مرة بنادي على ديف كلاس CSS، بعطيه وبعطي هون كلمة CSS، بعطيها إشارة الآن، بعدين ديف كلاس جافا سكريبت، وآخر إشي بسكر الباراجراف. هيك أنا حرفيا قدرت أتحكم في ال HTML وال CSS والجافا سكريبت. ليه؟ بس بنادي على كلاس دوت HTML وبعطيها كلر ريد. صح؟ حتقولي والله كلامك صح، الموضوع جدا طلع سهل، بس تعال نطبقها ونشوف ايش فكرة الاسبان في القصة هاي كلها. انشأت لك فولدر جديد 32 اسبان، بداخله عندك اندكس وعندك ستايل. في الاندكس في عندك هون باراجراف، layer HTML and CSS and JavaScript. اتعمدت اضيف لك هون سطر عشان تعرف حتى لو ضفت اي سطر جوا الباراجراف ما راح ياثر على النتيجه، هيطلع كلهم على سطر واحد. سؤال ثاني: باراجراف هو عنصر من عناصر شو ديسبلاي شو؟ برافو عليك، بلوك. في المحاضره السابقه شرحنا الديسبلاي، فلازم تحضرها. حتقولي بسيطه، باجي هسه على ال HTML، بعمل ديف وباخذ ال HTML كنترول اكس زي هيك واضيفها داخل الديف، وبضيف هون كلاس وبحكي له HTML وبسيب. برجع على الستايل، في الستايل بنادي على HTML. أول شيء راح أحكي له كلر، صح؟ كلر، وكانت ريد، هاي اللون الأحمر. ممتاز. وصل عندي ال HTML لونها أحمر. طب ليش ال HTML نزلت لتحت؟ قريب. شوف معي، الديف هو من عناصر البلوك، يعني ديسبلاي بلوك، فأكيد راح يعمل سطر قبل وسطر بعد. طب شو الحل؟ الحل جدا بسيط، راجع على الستايل، بحكي له شفت الديف مالها؟ خليها ديسبلاي inline. هيك صارت عبارة عن inline. يعني شوف كيف طلع سطر واحد. طب برضو في عندنا مشكلة ثانية، انتبهت انه ال HTML فيها سطر قبل. كيف تحل المشكلة هاي؟ بكل بساطة بتيجي على الباراجراف وبتحكي له هون display inline، سيف، مشكلة حلت. لأنه أصلا البلوك بيعطي لاين قبل ولاين بعد. عشان حل المشكلة هاي حكيت له بكل بساطة الباراجراف مش بلوك، حول لي إياها inline، لأنه الباراجراف الديفولت إلها بلوك زي ما حكينا في المحاضرة السابقة. أكيد هسه بخبرتك اللي صارت عندك أنت عارف إنه قاعد بسويه غلط. ليش غلط؟ قاعد بكبر الكود. أنت منتبه؟ بكبر الكود وبعطي خصائص وشغلت الديسبلاي وعامل حكاية. طب في شيء أحسن؟ في شيء أحسن. مين هي؟ السبان. يا عيني عليك السبان. بس نكتب هون كلمة سبان وخلي الكلاس الاشتباه، واجي هسه على السبان. أول شيء راح أسويها أشطب الباراجراف واشطب الديسبلاي بس خليها كلر ريد. اتغيرت النتيجة ولا صار أي شيء. ليه؟ لأنه أول شغلة السبان هي من عناصر اللاين، هي أصلا بتيجي على سطر واحد. الشغلة الثانية فيش داعي أقول له ديسبلاي بلوك ولا شيء، فالأمور هيك تمام. يعني مثلا ممكن شو أعمل؟ أضبط لك إياها أكثر. ممكن أحكي هون ريد. طيب راح أرجع على الستايل، بكتب هو بدل HTML ريد، بنسخها زي ما هي، كنترول في. تقدر تعمل كنترول دي، كنترول دي بتضوي لك على نفس الكلمة. طلع كنترول دي، صار هسه ضويت لي على الثنتين ريد ريد. بكتب بلو كمان مرة عشان إذا ما انتبهتش معي. هاي كوبي وهاي كنترول في، وقف على البلو، كنترول دي كمان مرة، كنترول دي، هي ضوت لي على الثنتين. بحكي له جرين.
هيك الأمور حلوة. طب في طريقة أحسن، سودو كلاس، بقول له سبان فيرست تشايلد، يعني أول واحدة. ممكن استخدم الميث تشايلد عشان ما أغلبكاش أكثر. الميث تشايلد بحكي له أول واحدة أعطيها ريد، بنسخها كما زي ما هي، وريد كنترول في. ثاني واحدة نعطيها بلو. طبعا في طرق كثيرة عشان نعمل ستايلات، هشرحها لقدام، يعني ما تخافش، حيكون في طرق كثيرة أختصر فيها الكل، بس أحس نمشي حبة حبة مع بعض. كمان في عندي هون جرين، هيك إحنا أمورنا توقع تمام. وقف أول 3 خصائص الكلاسات، سيف. ليش ما اشتغل؟ منطقية، ايش يعني ريد وبلو وجرين؟ الله يسامحني، مش حاط كلر أنا، ما ذكرتوني الكلر. اشتغل، لازم يشتغل، شو كيفه. بعدين نعمل هون بلو، بعدين هون جرين. سيء. أنا تعمدت اليوم أوريك إنه في أكثر من طريقة للتنفيذ، يعني مش شرط دائما بتشوفه عندي في المحاضرة فيش غيره، ممكن تلاقي في طرق ثانية. متأكد هسه وليش تربط الأفكار مع بعض. المواضيع هسه بلشت تحلى، قربنا نخلص الليفل الأول هو فاندمنتال، هننتقل إن شاء الله على الليفل الثاني هو الرياض. خليكم معي. أتمنى كانت الأفكار واضحة، ونشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة. يعطيكم العافية.